كان يهاجم على الرواق الايسر. اعطونا صوره حرارية تاع مسجل هدف الاردن في شباك النمسا، هدف رائع جميل جدا. عدل النتيجه. هاو علوان، لاعب رقم 9 اللي ينشط على الرواق الايسر، وهاي المنطقة اللي نشط فيها في مباراة النمسا، والهدف اللي سجله ايضا سجله هنا في هذه المنطقه، تسديده رائعه. هو ابو طه عندهم الجهة اليسرى، يعني يقول 70% من العمليات الهجومية نتاعهم. زيدوا عطينا ابو طه باش نشوفوا كامل الصور ثم نفصلوا فيهم. هذا اللاعب علوان المسجل، ابو طه ايضا على الرواق الايسر، اللاعب رقم 20 قاسم، يعني جهة يسرى. علاش انا قلت لك بالغالي؟ ولا بالغالي؟ بالغالي دفاعيا ضعيف شويه. ضعيف، ولو انه تحير كيفاش يلعب في الكالتشيو، لكن نزعه هجومية معروف. هنا نخمو باش نديروا شرقي كي نشوفوا قوتهم على الرواق الايسر مع ابو طه ومع علوان. C'est possible، c'est juste تاع ابراهيم، والله encore une fois لازم نامبوزيو ال rythme تاعنا يا ابراهيم. رانا on va jouer contre un adversaire اللي بزاف على la portée تاعنا. لو كان نخمو احنا كيفاش نديفونديو كاع الماتش هذا، لازم نخمو كيفاش. قاسم، راك حاقرهم. مانيش حقرهم. هل تقلل من شأن المنتخب الأردني؟ حتى سمير حوحو سمعته يقلل من شأنهم. مانيش نقلل، لازم نامبوزيو كيما قال، je suis d'accord مع تاع ابراهيم. Il faut imposer notre jeu. حنا الجزائر خويا. T'imposer ب les moyens، t'imposer كلمه، ولكن t'imposer avec une tactique adéquate، طريقه تاع لعب اللي تناسبك واللي تخليك انك الجرينتا، OK. احنا نتكلموا غير على الطريقه. لا، احنا طرحنا سؤال. Les joueurs ماهمش لا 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 لا، شوف، احنا طرحنا سؤال انه بلغاري بالجانب الدفاعي ضعيف par rapport الشرقي، par rapport العباده، هذا متفقين عليها. اتفق معك. اه صح، هذا متفقين عليها. احنا شفنا صوره حرارية انه محمد ابو طه وعلوان ينشطوا الا على الجهة اليسرى والخطره الجهة اليسرى. هل طرحنا السؤال، هل ما نفكروش في الجانب الدفاعي في هاد صح سعيد، كنفكروا من جهة الدفاع ومن بعد احنا من جهة الهجوم الشرقي ما يعاونناش sur le plan offensif، ما من راح نماركيو ما مان، parce que ما تنساش باللي من جهة الدفاع يعاودوا يولوا بخمسة هما aussi. لو كان شرقي ما يجيبش un apport offensif aussi، c'est un problème aussi. ها دوك لو كان نشاركوا ابراهيم chaque match وحنا نخافوا، comme حنا رانا الجزائر اخويا، on est l'Algérie خويا، ما كيما قلنا درنا 0-0 مع l'Uruguay، ربحنا la Hollande، quand même on est l'Algérie aussi. مازال نبنوا على معليش on est على les matchs amicaux. معليش سعيد، on est l'Algérie. ربحنا la Hollande في la Hollande. La logique تقول l'Algérie تربح الاردن. ضربت la Suède بخمسه. يا سعيد، la logique تقول الجزائر تربح الاردن خويا. تهضر اليوم في ال monde entier تقول لك الجزائر تربح الاردن. On doit imposer le rythme تاعنا من جهة الهجوم. انا معاك sur le plan défensif، واش راك تقول، انا موافق معاك 100% باللي شرقي dans un match صحيح، oui، وين على بالنا بلي équipe vraiment بقوة من جهة الهجوم. كان قلت لي الارجنتين، كان تقول لي غدا نعاودوا la Hollande، l'Espagne، البرتغال، هاد. بصح ابراهيم لو كان ما نامبوزيوش ال rythme تاعنا مع الاردن. عباده شارك في مباراه match amical كما راك تهضر، سجل هدف خرافي. Oui. وهاجم ولعب وساند الهجوم ودافع. اليوم le latéral droit ورانا نلعبوا ضد الاردن كما راكم تقولوا. انا معاك، le latéral الا ما لعبناش عباده ضد الاردن. يا سعيد، le latéral droit اللي يقدر يفيدنا le plus مع الاردن c'est bien بالغالي، parce qu'il apporte بزاف من جهة الهجوم. C'est très important contre une défense à 5، يا راح يديفونديو بخمسة للور، c'est très important. ما تقدرش sinon يا ابراهيم. رانا نشوفوا les matchs تاع Coupe du monde، نقول لك دوك كنت نشوف la Belgique مع الايران، يا 11 للور خويا، 11. La Belgique عباك تشوف لوكاكو، دي بروين، ميرتينز، كاع رايحين قريب finale de Ligue des Champions، كورتوا في les buts، غير ما قدروش. تعرف راح يصير؟ نقولها لك درك. لعب محرز à droite ولعب بالغالي à droite. شفيت عطال مع محرز والغليق يغلق. عطال ne fait pas de bon match كي يكون محرز en face. بالغالي ne fait pas de bon match محرز، parce que محرز قليل الحركه، يبقى الجهة اليمنى. انا محرز نشوفوه في النص، محرز نشوفوه في النص. محرز n'est plus le joueur اللي يلعب sur les côtés، parce que راه ضيع امكانياته البدنيه. ما يلعبوش. ضاعت. ما يلعبوش في poste. ما à droite ما يلعبش. نحتاجوا لاعبين اللي يعرفوا يلعبوا في المساحات القصيره، نحتاجوا لاعبين qui sont vifs باش ما يضيعوش الوقت. نشوف حاج موسى في المباراة هذه، هذه المباراة نتاعو. انا ويلا aussi c'est une solution. ويلا bon، c'est solution، بصح ويلا محرز à ce point لما نشوفوا باللي ما يقدرش، هذه نقطة استفهام كبيرة يعني صراحه. عندك لاعبين اثنين. C'est vrai، محرز n'est plus محرز. خلاص. كيف خلاص؟ ما كل ما جابوش. S'il n'est plus، n'est plus، n'est plus. لا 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 لا، نقول. لا لا، لازم يجي، il est important dans le groupe. يجي. علاش dans le groupe؟ لا، محرز يقدر يدخل remplaçant ويجيب لك le plus، يقدر يدخل remplaçant ويجيب لك le plus، il est dans le groupe. Mais pas un point وين ما يقدرش يلعب contre الاردن، لا لا. لا، يقدر يلعب، ما قلناش ما يقدرش يلعب. لا، mais يلعب. نحوسوا على الافضل يا سامي. يلعب ويفيد les choses. يا سامي، نحوسوا على الافضل. دخل حاج موسى مع rentrant يعني. شكون مع الارجنتين اللي لعب؟ وشكون؟ اعطيني لاعب يقدر يلعب مع الارجنتين. يعني نقول كانوا كلهم خارج المباراه. Donc كيما يكونوا نبقاو parce que باش يلعب محرز تبقى نتبعوا في حاج موسى، هاو دخل ضد الارجنتين، الحركات اللي دارها حاج موسى ضد الارجنتين احسن من اللي كيدخل محرز frais. لا لا، ما دخل غير دخل عطاها les انا شوف، انا راح نقول لكم العاطفه، خلونا ابراهيم العاطفه. من جهة التكتيك. اخر الاخبار، قاسم مهدي.